C'est lors d'une opération israélienne hier que Walid Obeidi, connu aussi sous le nom de Abu Qassam et commandant de la branche armée du djihad islamique en Judée-Samarie, a été tué dans la région de Jenin. Lors de ses funérailles qui ont eu lieu quelques heures plus tard, était présent Zakaria Zubeidi, ancien chef des brigades d'El-Aqsa, aujourd'hui gracié par Israël. InfoLive TV a obtenu un entretien téléphonique exclusif avec Zubeidi quelques instants après l'événement. طبعا الاحتلال الاسرائيلي مش معني في عمليه السلام ولا معني بالمفاوضات. الاحتلال الاسرائيلي معروف عنه بالقتل والدمار ومعني يفشل كمان يلعب على التناقض الفلسطيني والتنظيمي. الآن في الآونة الأخيرة يتحدث عن أنك وضعت السلاح جانبا والآن تشترك في مسرح، تدير مسرح أو تشترك في مسرح، لا أعرف بالضبط. نعم، أنا في البداية عندما حملت السلاح حملته بقرار من الرئاسة الفلسطينية من رئيس ياسر عرفات وقرار من اللجنة المركزية لحركة فتح، والآن هناك قرار من اللجنة المركزية في حركة فتح والسلطة الفلسطينية بوقف العمل العسكري وإعطاء المفاوض الفرصة لتحقيق أهداف الشعب الفلسطيني. هذا يعني أنك تؤمن بالمفاوضات التي يجريها محمود عباس أبو مازن؟ أنا أؤمن بكل وسائل المقاومة سواء كانت عسكرية أو مفاوضات أو ثقافية أو جماهيرية، كل الوسائل التي تؤمن باستعادة حق الشعب الفلسطيني من خلال إقامة دولة الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس الشريف وحريته أؤمن بها. هل ترى أفق لهذه المفاوضات مستقبل للبرنامج الذي يجري؟ الشعب الفلسطيني يعيش في حلم إقامة دولة الفلسطينية، فأي مشروع أو أي طريق تؤدي بإعطاء الشعب الفلسطيني حريته أنا أؤمن بها. اليوم أنت في المسرح، هل تريد أن ترسل رسالة للفلسطينيين في المسرح أنه يكفي مع المقاومة والآن حان دور المفاوضات؟ هذا ما تريد أن تقوله من خلال المسرح؟ رسالتنا هي أن أطفال وشباب مخيم جنين من على خشبة المسرح يطالبون المجتمع الدولي بإعطاء الشعب الفلسطيني حقوقه وحريته. أقيم مسرح أيضا في سنوات سابقة، وفي هذا المسرح أضيف أطفال وشباب الذين عاشوا في حياة عنف، وفي نهاية الأمر كما نشر في الإعلام بأن الأطفال في نهاية الأمر عن طريق المسرح عادوا إلى السلاح وقتلوا بعد ذلك. هل هذا أيضا سوف يجري لزكريا زبيدي أيضا في هذا المسرح؟ هي أيضا رسالة للإسرائيليين والمجتمع الدولي أن كل الخيارات الشعب الفلسطيني مفتوحة، سواء كانت على خشبة المسرح، المفاوضات، المقاومة، كل الخيارات مفتوحة. فلا يعني رسالتنا هي لا تذهبوا بنا إلى الخيار الآخر. إذا فشلت المفاوضات ما بين الإسرائيليين وأبو مازن وفشلت بشكل كلي، هل سوف تعود إلى المقاومة مرة أخرى وإلى السلاح؟ طبعا كل الشعب الفلسطيني سيتحول إلى انتفاضة شعبية وانتفاضة مقاومة. لماذا؟ لكنك تؤمن بالمفاوضات. نعم، ولكن إذا فشلت المفاوضات هناك طرق أخرى. ماذا سوف تعود للسلاح مرة أخرى؟ نعم، يعني إذا المفاوضات لا تجدي نفعا أو لا تعطي الشعب الفلسطيني حقوقه، سيستخدم الشعب الفلسطيني كل الطرق، كل السبل، بما فيها المقاومة المسلحة. زكريا، أنت تعرف إسرائيل كيف تتعامل في الضفة الغربية وفي غزة. لو نقول أنه في المستقبل القريب قامت إسرائيل في عملية التي أصابت أو أضرت أحد من المقربين لزكريا زبيدي، هل ستعود بالفعل إلى المقاومة بالرغم من وجود مفاوضات حالية مع الطرف الإسرائيلي والفلسطيني؟ لا، أنا ألتزم بقرارات منظمة التحرير وقرارات المجلس المركزي لحركة فتح بالنهاية. عندما تطلب مني المجلس المركزي وحركة فتح العودة إلى العمل المسلح سأكون على رأسها.